ضربوك بالرياضيات يا روحي، والله لا اجيب فيثاغورس عجنه عجن. لك اذا رسبتي نهايتك لبيت جوزك، ومين راح يكون جوزك؟ انا راح اكون جوزك. لك فاضل فاضل فاضل، جنيت؟ ايش في ليش؟ مع مين عم تحكي، مع ملكة؟ لك هي عم بتخيل حبيبتي مواليد 2006. ما خلصنا منها هي؟ هي ثالث سنة عم بتعيد فيها البكالوريا. فهيمة، واضح انه اختارتك. قلت لها اذا رسبتي هي السنة نهايتك لبيت جوزك، ولازم كل طالب بكالوريا بيرسب يتجوز، جوز. نهايته لبيت جوزه. بس ما رح تتجوزك، عم تخوفك، عم تضحك عليك. هالمرة أنا بدي أخوفك، أنا هون صالون تجميل فاتح جديد، بما إنه فتح جديد كل الشغلات اللي عاملة مجانا، يعني فهي بعد ما تخلص بكالوريا وبترسب بدها تتجوزها، بدها بداكير ومناكير وقص كله ببلاش انت. كله ببلاش، يعني. بقول لها حجزت لك ودفعت، بالنهاية هلا ما دفعت بلشت شيء. تتعلم. فأنا خورفتها. يا جماعة عرفتوا ايش صاير؟ تم افتتاح واحد من أحلى صالونات التجميل في مدينة حلب، صالون روز، وبمناسبة الافتتاح رح يعمل لك عزيزتي المتابعة عروضات خارقة، قص لف ميش، بداكير مناكير. بس ما اسمه ميش، ميش. لحتى عرفت على التفاصيل مشوا معي. وبمناسبة الافتتاح رح يكون قص مع سشوار مجانا. ومو بس هيك، الحواجب مع تنظيف الوش مجانا. والعرض الخارق كمان رح يكون أظافر جلش مع ديزني ب 60000 ليرة بس. قصده أظافر جليش مع design ب 60000 ليرة بس. تعال شوف، حط هذا ال mask، رجع عمرها 25 سنة. ما بشبه كين ب WWE. ايش العرض؟ بنجيب بنات 2020. ايش العرض؟ وعرض تنظيف البشرة ب 100000 ليرة بس لمدة أسبوع. شيله لشوف. no. بين عمرك 18. والله ياي. ما عرفتك. ولتكون ايديك اكثر ترطيب واكثر نعومة، جلسه البرافين ب 50000 ليرة بس. ولسه عندنا package العروس بتضمن شعر و make up، اظافر وحنه وبرافين وتنظيف بشره، والسعر ما رح اقول لكم اياه، رح اترك لكم اياه مفاجاة. شهله شهله، بدي اعمل package العروس لحبيبتي. هي هي. مين هي؟ مواليد 2006. طب وين كمالتها؟ ما بعرف، قلت بكره بشربها حليب بتطلع على كمالي. وعنوان صالون روز عند اشارات بستان القصر. ايه، وهيدا تضل معنا؟ ايه، مشوا معي.